الشباب هو نابع من قناعة راسخة لمناضلي حزب التقدم والاشتراكية قيادة وقاعدة، وكذا اهتمام الذي يريد الحزب وتعليماته الموازية للشباب وقضايا الشباب. نعتز ونفتخر أننا لقاء ناجح في جميع المقاييس، الحضور لازم حيث العدد ديال المواطنين والمواطنات كذلك المؤطرين، لأن كما كانوا في مستوى الرقيق من خيرة الأمور ديال الحزب هو السي السراجي، كذلك السي رفيق جمال بوشكرون، هم الذين ترعرعوا صفوف تنظيماتهم الموازية، بحيث أنهم انخرطوا في صفوف الطلائع والشبيبة منذ الصغر، يعني في سن مبكر على 16 سنة. اليوم يتحملون مسؤولية وطنية، وهذا دليل على أن الحزب يعطي اهتمام للشباب، والمسؤولية لا تخضع لمقياس الزمنية أو المحسوبية، بل المقياس الوحيد الذي نعتمده وهو النضال والتواجد والدفاع على قضايا المواطنين والمواطنات. وشكرا. السياسي والسي منظور كبر يا بلاتي، يلا عندهم 7 سنين. هاد السي منظور كبر هاد البنيات، يلا عندهم 7 سنين. سمعوا اخوتي، كان كيكسيهم هما صغار، كان كيشري لهم كسواتهم هما صغار. ما تنسيبو لقينا في جنبنا، ونهار ما تنسيبوه هو في جنبنا، ما تتهو لقينا في جنبنا. كنوقفوا عليه الحاجة حنا الجيران، ما كيضربش علينا، كيسد شبابو علينا. كنمشيو عندهم عند بيبان وكيسدوا البيبان علينا. كنوقفوا عليهم حدا ديورهم، كتيلا توصلي على الباب ويقول لك شوفي سيري. هاد السيد كيحل بابو لينا في الصباح والعشيه، اي حاجة وقفنا عليها كيوقف معنا السي منظور. السي منظور كاملين معاه حنا 10، عمرو ما سقفنا في وجهنا. بناتي كبروا عندهم 7 سنين. خوتي هاد السياسي الزهراوي يلاه بان عام، هذا عام باش بان السياسي الزهراوي، والخير اللي لقينا فيه هو ما لقيناش شي واحد اخر. كيدق علينا الباب، كيعرفنا الدرويش وكيعرف السيد ديالو خدام، وكيعرف بزاف د الحوايج. يشدنا مع السياسي الزهراوي ما شدناش شحال من عام هذا. الله يرحم لكم الوالدين الا ما فيقوا، الله يرحم لكم الوالدين. ونشكر السياسي الزهراوي والسي منظور اللي واقف معانا وكبرنا وليداتنا وهما صغار. الله يخلف عليهم والدين نجاح ونجاح. ياسين وكاع السي محمد، كنشكركم جميعا، كنشكركم وقفتوا معايا حقا، كنشكركم بزاف. وعاش فيها الحزب خلاني، وبغينا نتمناو كلشي ينجحوا كلشي بغا الاول، بغيناه شباب بغيناه ينجح. حاجة وحده بغيت نشكركم كاملين، خاصة السي محمد واحد السيد زعما وقفتوا معايا والدتي مرضات وجدوا ديال الطوموبيل حتى للدار وديتوني حتى للرباط. بغيت نقولها للناس، هذا مشيت وخفت بابهم ما ردونيش، وخفت باب هذا السيد ما ردونيش، وقفوا معايا وجابوا الطوموبيل حتى للدار وداوني حتى للرباط ووقفوا معايا. وقف معايا السي منظور والسي محمد الركاني وهذا السيد وهاد الناس كلهم كنشكرهم. كان وقع السي محمد وقع، زعما ما نكذبش عليكم، وقفتوا معايا الله يكثر خيركم. كنتمنى لك نجاح كبير، وكنتمنى لك نجاح كبير. اشتراكية على هذه المبادرة الطيبة اللي قام بها. كنشكر الجمهور والحضور الكريم. اما بالنسبة للتدخل ديالي، بغيت نقول انا اول مرة صارت لي في التاريخ ديالي، الحياة ديالي 45 سنة، عمرني ما شاركت شي مناظرة بحال هذه. كنت عايش عالم ديالي بوحدي، يعني ما كنتش عارف هاد المشاكل. مجرد ما انني جيت مع الاصدقاء ديالي وكانوا معايا، عجبني هذا الوضع. وبالتالي ملي شفت واحد الانسان شاب، الرجال شاب، جميع المواصفات فيه زوينة، خلي قلبي صراحة، ماشي نفاق ولا قصدي شي حاجة، وانما الفون ديالي هو اللي خلاني عجبني السيد، وبغيت انا نتعاون معاه ونخدم معاه بقلبي، لا مادة لا اي حاجة، لان العمل الصالح هو اللي كيوصل الانسان، ماشي ماديات ولا شي حاجة ديالها، كاين شي حاجة ديالها الاعماق ديالها سبيل الله، ديالها اي حاجة. ماشي نديرها بقصد باش نحاول ندير شي افعال اللي غتكون على الصالح ديالي بوحدي. حنا كمغاربه خص الصالح يكون عام، ما يكونش الواحد، ما يكونش واحد هو اللي عنده صالح ولا جوج ولا جماعه، خص يكون عام، داكشي général، كلشي يستافد، كلشي يعيش زوين، كلشي يعيش بخير. وانا من جهتي كنطلب لهذا الحزب التقدم والاشتراكيه مسيره موفقه، وشكرا. شنو هو الاستراتيجية اللي مخططينها للشباب؟ لان هذه المناظرة اليوم هي للشباب، وكنتمناو انها تكون بادره والتفاته للشباب المنطقة ولا المنطقة الحسنه، وشكرا. على تنظيم أنشطة في المستوى. طبعا إلى جانب جميع رفيقاته ورفاقه، سواء في الشبيبة أو في الحزب. كنشكركم بزاف على أنكم تناولتوا الكلمة. كنحييكم على الكلمات الطيبة والصادقة والنابعة من القلب، والشهادات اللي جيتوا بها في حق حزب التقدم والاشتراكية. خصكم تعرفوا واحد القضية: إذا كنتوا محظوظين ومحظوظات أن حزب التقدم والاشتراكية في هذه المقاطعة هذه فيه رجال ونساء من أمثال مصطفى منظور كمسؤول حزبي، ومن أمثال سي الزهراوي كمنتخب أو كأحد منتخبين الحزب، وفاعل جمعاوي أو المهدي ديوان كمناضل الشاب اللي هو الخلف. خصكم تعرفوا بأن هذا الشيء ماشي صدفة. خصكم تعرفوا بأن هاد الناس اللي واقفين معاكم في حدود الإمكان، الوجود ديالهم معاكم والوجود ديالهم كمناضلين في صفوف ال PPS ماشي صدفة وماشي خطأ في الطبيعة، لا، هذا أمر متناسق. علاش؟ لأن الأفكار والبرامج والتاريخ ديال هذا الحزب، هاد الرجال وهاد النساء بحال هادو يعكسونه، هما المرايا ديال هذا الحزب، حزب التقدم والاشتراكية، في جميع ربوع الوطن وفي جميع مستوى. كطالب ما شفت شي زيادة في المنح، لان كتوصل بها من بعد كل 3 شهور 3 شهور، وهي ما بين 3 شهور و شهور مده كبيره. تقدر ديك المبلغ اللي كناخذ واحد كطالبه ما كيكفيناش باش تستمر المدة كامله. والسؤال الثاني بحال بالنسبة للحي اللي كنسكن فيه، راه شوية الحي الصفيح كنعانيو من بزاف المشاكل. اول حاجة ما موجودوش قارورات لرمي الازبال، وثانيا انعدام ملاعب في ان الشباب.